السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة إن شاء الله هنعمل القرنبيط بقرمش كده وطعمه حلو جدا بتتبيلة خطيرة جدا، لازم تجربوها بجد. يلا بينا نبتدي الفيديو. بس قبل ما نبتدي الفيديو، لو أول مرة تتفرجوا على فيديوهاتي يا ريت تشتركوا معايا في القناة وما تنسوش تفعلوا الجرس، ويا ريت تدعموني بقى وتضغطوا على اللايك. يلا بينا نقول بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أول حاجة أنا جبت حلة فيها مية، حطيتها على النار وحطيت معاها معلقة من الملح ومعلقة من الكمون، وسيبها بقى على النار تغلي لحد ما ابتدي أجهز القرنبيط بتاعي. جبت القرنبيط وابتديت أقطعه كده، الظهر بتاعه قطعه بقى بالسمك اللي انتوا عايزينه او الحجم اللي انتوا عايزينه. فانا بحب اقطعه صغير شوية، يعني كل زهرة كده على حسب حجمها ممكن نقطعها لاتنين او تلاتة، وكل ما تصغره بيبقى افضل. يعني كل ما نصغر حجم القرنبيط شوية بيبقى افضل وبيبقى طعمه احلى ويقرمش معاكي اكتر كده بقى. زي ما قلت لكم الحجم اللي انتوا عايزينه هنقطعه كلها بنفس الطريقة، وبعد كده نغسلها كويس جدا تحت المية بقى، ننضفها كويس، نشطفها شطفة حلوة كده تحت المية. وبعدين تكون المية غليت معايا بعد ما غسلتها كويس قوي. هاخد بقى الزهر بتاع القرنبيط ده وهحطه في المية اللي بتغلي على النار، بمجرد بس ان هو ما يغلي غلوة واحدة بس، مش اكتر من كده. هبتدي اصفيه اطلعه من المية واصفيه، مش هسيبه كتير لانه طبعا لسه هيستوي اكتر كمان لما يجي تقلي في الزيت. مش هنحتاج ان احنا نسويه كتير عشان ما يتهريش معاكي وتعرفي تقليه بسهولة. شايفين اول ما ابتدت الميه تفور كده وابتدى يغلي معايا غلوه كده، هطفي عليه على طول وصفيه. حطيته بقى بعد ما صفيته وصفيه في مصفى كده. ولو حسيتوا ان انتوا زودتوا عليه شويه في التسويه، ممكن اننا اول ما نخرجه من الميه على طول نحط عليه ميه ساقعه عشان يقف طبعا التسويه بتاعته وما يتهريش اكتر. فكده بقى جاهز عندي، وما انا ما سبتوش اصلا يستوي كتير، فهصفيه بس مش اكتر من كده. تعالوا بقى نعمل التتبيله الخطيره بتاعتنا. اول حاجه انا جبت كده بيضتين، ممكن ان احنا نستخدم بيضه واحده كمان، مش لازم بيضتين، بيضه واحده هتكفي يعني. استخدمت بقى البيضتين، وبعدين هحط عليهم بقى شويه مكونات بسيطه جدا بس هتفرق قوي في الطعم. اول حاجه بشرت كده طماطمايه، بتفرق طبعا في اللون جدا. يعني ما تستغنوش عن بشر الطماطم، بتفرق في اللون والطعم كمان. او ممكن مثلا نحط عصير طماطم، مفيش مشكله. وبعدين معلقه صغيره من الثوم المهروس، يعني 3 4 فصوص ثوم كده نفرمهم كويس وهنحطهم على الخلطة دي. وما ننساش الملح بتاعنا، نص معلقة كده من الملح، نص معلقة من الكمون، نص معلقة من الكزبرة. طبعا حاطة معلقة كبيرة، لو هتحطوا معلقة صغيرة يبقى معلقة كاملة. وبعدين نص معلقة صغيرة او ربع معلقة كمان من هريسة الشطة، على حسب ما انتوا بتحبوه سبايسي ولا بتحبوه عادي معقول. وبعدين جبت كده حوالي ربع حزمة كده من البقدونس على الكزبرة وفرمتهم كويس. كده الخلطة بتاعتي بقت نصها جاهز. نحط بقى المكونات الجافة، بس قبل ما نحطها هنحط بس رشة صغير من الفلفل الأسود عشان طبعا البيض. كده المكونات السايلة عندي بقت جاهزة. تعالوا نحط بقى المكونات الجافة بتاعتي. قبل أي حاجة هنحط بس الأول ربع كوباية من المية، وممكن نحتاج أكتر أو أقل على حسب ما انتوا عاملين الكمية قد ايه. أنا حطيت بس ربع كوباية من المية وهقلبها كويس. في ناس بتقولك نستخدم لبن او حليب، لا طبعا ما نستخدمش حليب خالص لانه هيطري معاكي زهر القرنبيط ومش هيطلع معاكي مقرمش خالص. بعد ما جهزتها كده الخلطة دي، نبتدي بقى نحط الدقيق بتاعنا. هو عبارة عن كوباية كده من الدقيق، حط عليها معلقة من النشا، معلقة كبيرة من النشا. طبعا النشا بتخليها يقرمش جدا. ماشي، وبعدين هنقلبهم بقى كويس قوي. ممكن نحتاج دقيق كمان لو انتوا حسيتوا ان الخليط سايل شويه، ممكن نزود معاه شويه دقيق. وبعدين زي ما قلت لكم هنحط بقى معلقه من النشا ونقلبهم بقى كويس جدا مع بعض. اهم حاجه نقلب كويس، نخلطه كويس جدا، لو بمضرب كده يكون افضل عشان ما يبقاش فيه تكتلات خالص للدقيق. بعد ما ضربتهم كويس جدا مع بعض، ما ننساش بقى نحط معاهم نص معلقه صغيره من البيكنج باودر، بيفرق جدا طبعا في الهشاشه بتاعته وبيطلع كده معاكي طعمه حلو. بعد ما حطيت نص المعلقه من البيكنج باودر، كده قوام الخليط بقى جاهز جدا. شايفين ما هوش تقيل ولا هو خفيف، بس على الاقل يبقى ماسك على قطعه القرنبيط واحنا بنقليها، ما يبقاش سايل كده وما يمسكها ما تمسكش فيها. كده الخليط بقى جاهز معايا. شايفين القوام عامل ازاي؟ كده مناسب جدا. طبعا انا عندي بقى زيت على النار، سبته يسخن شويه، ما يسخنش قوي، ناخد بالنا من الخطوه دي، لان لو سبتيه يسخن قوي مجرد ما هتحطي القرنبيط هياخد لون وطبعا هيتحرق معاكي ومش هيقرمش. وبعدين ننزل بقى بالقرنبيط بتاعي.
طبعا نعمل يعني نحاول ان احنا نعمله في حاجة كبيرة شوية، ونحط كمية كبيرة من القرنبيط عشان لما نيجي ننزل في الزيت يبقى ننزل بكمية، ما ننزلش بواحدة وعبال ما نعمل التانية يكون اللي احنا حاطينها اتحرقت. فنحاول ان احنا نعمل كمية. شايفين بس هو القوام مسك ازاي على القرنبيطة كده، بقت كويس جدا ومش محتاج لا ميه ولا محتاج دقيق. زي ما قلت لكم لو حابين تزودوا، لو حسيتوا ان هو خفيف ممكن نزود دقيق، ولو حسيتوا ان هو تقيل شويه ممكن نزود ميه، مفيش اي مشكله. دي حاجه ترجع لكم. هنقلب بقى كل الكميه، يعني نعمل زي ما قلت لكم كميه كبيره شويه عشان نحطهم مره واحده في الزيت. طبعا نختبر الزيت بس قبل ما نحط فيه اي حاجه. وبعد كده نبتدي ننزل بقى بالقطع القرنبيط بتاعتي، والنار تكون متوسطة مش هادية، ولا ما تبقاش واطية ولا تبقى عالية قوي، عشان يستوي كده براحته وياخد القرمشة اللي احنا قلنا عليها. اول ما هنحس ان هو اخد لون من تحت نبتدي نقلبها بقى على الجنبين. شايفين الجنب التاني. وعايزه اقول لكم بقى ممكن ان احنا نحط عليه كمان سميد، بيبقى حلو جدا ان احنا نقليه بالسميد، بيبقى حلو قوي، جربوه. ممكن هيبقى حلو جدا معاكم كمان. بعد كده بقى جاهز عندي، نبتدي نقلبه. شايفين بعد ما قلبناه بقى على الجنبين كده اخد اللون معايا، وطلع بقى معايا مقرمش وطعمه حلو جدا. شايفين اخد اللون من الجناب كلها وقرمش طبعا معايا قوي. كده بقى الجاهز القرنبيط معايا. جربوا بقى الوصفه وقولوا لي رايكم ايه. ما تنسوش بقى اللايك عشان ما نحسش ان تعبنا راح على الفاضي. والسلام عليكم.